اخوان، سمعوني يا طلاب، سمعوني، احنا انضحك علينا. كلنا نعرف انه اللي ما يجاوب يرسب، بس هنا اللي ما يجاوب يضربوا طلقة بنص راسه. لا عافية. لا وليدي، ماكو هيج حكي. انا صار لي 40 سنة بالسادس، تدري لو لا؟ انت كذاب. سافل، اوب حجي، ليش تفشر؟ الله يخليكم بس سمعوني. عودين هذا سكاك وطير عيونه مبين. حجي، خاف صدق السالفه، ترى احنا ما نحسد. لك بابا، ايش تحسد وانا كل شي ما قاري؟ اللي يتحرك راح ينضرب طلقة. شاكو. بقه وليش لا؟ هاي نحله. نحلة؟ يمه يمه، وخري. تحركت وكل شي ما صار. علاوي، السؤال الاول بروح امك. ولك ما اقدر. بروح ابوك، غششني بدون ما يدرون. okay، بس تشتري لي لفة فلافل من الحانوت. قوم لعد. يلا. جيب ايدك، ولك ايش ثقلاتك يا ابوي. رجلي.